صوت العرب من القاهرة. مستمعينا، أهلا بكم مع هذا البرنامج الخاص عن الأعمال الأدبية التي تناولت السيرة النبوية لأفضل الخلق صلى الله عليه وسلم. أسعد بصحبتكم من أمام الميكروفون محمد سمير، ومن الهندسة الإذاعية محمود الشماوي. أدباء وكتاب ينتمون إلى مدارس أدبية مختلفة حرصوا على إثراء المكتبة العربية والإسلامية بالكتابة الناصعة والتأليف الجزل الرصين حول حياة الرسول، وتزيينها بكتاباتهم المفعمة بمعاني الفهم الدقيق والتحليل الأدبي والعلمي والفلسفي العميق، والتي تركت آثارا لا تنسى وبصمات لا تمحى جسدتها الدراما وتدارسها طلاب العلم. الكاتب والأديب السوري أستاذ عبد الباقي يوسف، أهلا بكم في برنامجنا، وكل عام أنتم بخير. بداية، إلى أي مدى كان كافيا اهتمام الأدب العربي بالسيرة النبوية، وإلى أي مدى عكست تلك النصوص واقع الكاتب العربي إلى جانب التاريخ؟ أهلا وسهلا بكم، وشكرا جزيلا على هذه الاستضافة بهذه المناسبة الطيبة، مناسبة مولد سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وكل عام والعالم كله بخير، لا نقول نحن أو المسلمين أو كذا، العالم كله بخير. لماذا؟ لأنه رسول للعالم، هذا الرسول الذي ما بعده رسول، كما جاء في سورة الأنبياء: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الكتابة عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم هي كتابة استثنائية، كونها تكتب عن شخص استثنائي في تاريخ البشر، وأيضا نبي استثنائي في تاريخ الأنبياء. لماذا أقول هذا؟ لأنه النبي الخاتم الذي صار أنه يعلم ما لا يعلمه غيره من الأنبياء، وطبعا الأنبياء والرسل، وما في رسول أو نبي سيأتي بشيء جديد يضيف إلى هذا الذي هو أتى به في القرآن. من هذه النقطة أريد أن أقول أن سيرته صلى الله عليه وسلم تبقى تتجدد تجدد الزمن، ودوما تكون قابلة لتكتب عنها كتابات جديدة. لذلك ترى حضور شخصية النبي صلى الله عليه وسلم وحضور أحاديثه الشريفة في كثير من الأعمال الأدبية، والله سبحانه وتعالى أثنى عليه بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. من هنا كانت شخصية رسول الله صلى الله عليه وسلم غنية ومتجددة، ودوما تلهم الأدباء بالجديد، لأن كل فترة زمنية تكشف لنا ما لم تكتشفه الفترة السابقة عن مزايا هذه الشخصية الكريمة. دوما الحاضر هو ابن الماضي. أستاذ محمد، الكتابات المعاصرة تستمد حداثتها وهي تقف على أرضية الماضي، ما ادعت بأنها منفصلة عن الماضي، لأننا دوما نريد أن يكون أفضل من الماضي، أليس كذلك؟ ولذلك العلاقة لا تنفصل بين الراهن وبين التاريخ بالنسبة للأديب بشكل عام. أما بالنسبة للكتابة عن السيرة فهذا مختلف تماما، لأن السيرة لا تتحول إلى ماضي، بل هي حاضرة كل حاضر، لأنها هي دين، منهج حياة، عقيدة.
الكاتب والأديب السوري الأستاذ عبد الباقي يوسف، أهم النصوص في رأيك التي يمكن أن نقول إنها اقتربت من أجواء السيرة ووصف الرسول صلى الله عليه وسلم؟ النصوص هي كثيرة، وشخصية النبي صلى الله عليه وسلم هي شخصية غنية، ودوما يمكن للكاتب أن ينهل منها الجديد. في شعر لحسان بن ثابت رضي الله عنه يقول: وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. في عمه العباس رضي الله عنه يقول شيئا عن مولده، يقول أيضا شعرا، يقول: وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، فنحن من ذلك النور في الضياء وسبل الرشاد نخترق. هذا ما يعني ينسب إلى العباس رضي الله عنه. هلا في العصر الحديث لعلي أذكر يعني شيئا ما قاله أمير الشعراء أحمد شوقي عن النبي صلى الله عليه وسلم، وطبعا قصائده مغناة وغنتها سيدة الغناء العربي أم كلثوم رحمه الله. مثلا سلوا قلبي، هذه الأغنية التي حفظناها: سلوا قلبي غداة سلا وتاب، لعل على الجمال، إلى أن تقول القصيدة: تجلى مولد الهادي وعمت بشائره البوادي والقصابة، وأسدت للبرية بنت وهب يدا بيضاء طوقت الرقابة، لقد وضعته وهاجا منيرا كما تلد السماوات الشهابا، فقام على سماء البيت نورا يضيء جبال مكة والنقابا، وضاعت يثرب الفيحاء مسكا وفاح القاع أرجاء وطابا. مدحت المالكين فزدت قدرا، فحين مدحتك اقتدت السحاب. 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 سألت الله في أبناء ديني، فإن تكن الوسيلة لي أجابا، وما للمسلمين سواك حصن، وما للمسلمين سواك حصن، وما للمسلمين سواك حصن، إذا ما الضر مسهم وناب. إخوتنا، لا نزال نستعرض في برنامجنا الخاص السيرة النبوية في أدبنا، لكن مع تطور تقنيات النشر والكتابة أصبح الكثير من النصوص التي تتناول السيرة النبوية تستحق التقييم. ومن وجهة نظر ضيفنا الأديب والكاتب السوري الأستاذ عبد الباقي يوسف، فإن هذا التقييم يخضع لأمور معينة.
التقييم يكون وفق نضوج الكاتب الذي يكتب عن هذه السيرة النبوية الشريفة، لأن الكاتب عادة يكتب وفق يعني مستوى النضج الذي يكون فيه. ولذلك هناك بعض الكتابات ولعلها يعني عن حسن نية أو غير ذلك لم تقدم النبي صلى الله عليه وسلم التقديم الجيد الذي هو يعني عليه في حقيقته، بل التقديم الذي يكون بمستوى الوعي الذي يكون فيه الكاتب. وحصل هذا أيضا بالنسبة لتأويل بعض أحاديثه الشريفة تأويلات يعني غير دقيقة، وهذا حصل بسبب يعني أنا أعتقد هذا الحشد الهائل من الدعاة الذين تكاثروا بشكل كبير جدا نتيجة هذه التقنيات الحديثة التي نحن فيها ووسائل التواصل الحديثة. يعني كل شخص أصبح عنده قناة يعني في اليوتيوب أو يطل على العالم كله، وهو لا يعلم ربما أنه ما يقوله الآن بعد نصف ساعة يترجم إلى لغات كثيرة، خاصة إذا كان هو يعمل في مجال الدعوة وكذا. أعود وأقول ربما عن حسن نية، يعني الرجل واضح أنه من هيئته وكذا، لكن المشكلة أنه يعني غير مطلع على الآداب والفنون الإنسانية، وهو يعني لا يتواصل، لا يعرف ما الذي يحصل، كيف تقدم بشكل عالمي هذه الشخصية. طبعا كما يعني تم تقديمها من 100 سنة من 200 سنة، نرى أن الشخصيات الكبيرة الفكرية في الغرب تأثرت به، الآن أصبح العكس. ولذلك أعتقد أن الذي يريد أن يقدم شيئا عن شخصية النبي صلى الله عليه وسلم بشكل جيد ودقيق عليه أن يكون مطلعا على كثير من هذه الآداب العالمية. لماذا؟ لأنه هذه الأعمال أصبحت يعني بين ساعة وأخرى تترجم إلى لغات عالمية، حتى لو نشرها الكاتب على صفحته الشخصية في الفيسبوك أو كذا. وعلى هذا النحو يتم تقديم شخصية النبي صلى الله عليه وسلم للعالم. الآن الذي يحصل فإن هذا العالم الغربي يتعرف على هذه الشخصية من خلال هذه الكتابات. حقيقة يعني في شيء ثاني، أنه معاني الكلمات أيضا تختلف من زمان إلى آخر. مثلا أضرب لك مثلا، يقال غزوة تبوك. إذا قسنا معنى الغزو في وقتنا الحالي وهو أن تغزو دولة أخرى، أليس كذلك؟ هنا لا بد من الأخذ بتغيير معاني الكلمات وفق الزمن أو وفق المجتمع الذي يستخدم هذه الكلمات. أحيانا كلمة تستخدمها في هذا البلد تعني شيء وفي بلد آخر تعني عكسها تماما. إذا بعض الكلمات تكون معانيها إيجابية عند بعض المجتمعات، ولكنها تكون سلبية عند مجتمعات أخرى رغم أنها ذات الكلمات. وكذلك عامل الزمن أيضا يجعل بعض معاني الكلمات تتغير، وهذا ما أريد أن أقوله في مسألة كلمة غزوات النبي أو الغزو. إذا في السابق كان الغزو يعني المعركة التي يقوم بها طرف لمواجهة جيش يأتي ليحتله. شوف صار في عكس، هل نحن نفهم الغزو؟ لا، انه دولة اخرى تأتي لتأخذ بلدك وشعبك، صارت هي دولة غازية. في الماضي لا، كان هو يعني يدافع عن نفسه، فكان يقول غزوات يعني هي معارك. فإنها مغالطة عندما نقول غزوات النبي صلى الله عليه وسلم ونقصد بها المعنى الحالي للغزو، فهي إذا معارك النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك يعد الغزو جهادا، بمعنى المشاركة في معركة صد العدوان عن المجتمع، وليس شن العدوان لاحتلال أراضي الغير. الكاتب والأديب السوري أستاذ عبد الباقي يوسف، إلى أي مدى كان لسيرة النبي صلى الله عليه وسلم والحديث عن خلق الرسول مساحات في كتاباتكم، ومن أي زاوية تناولتموها؟ طبعا تأثرت يعني كثيرا بشخصية النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا ترك أثرا على كتاباتي. يعني قرأته القراءة يعني الجيدة والمتمهلة، حتى يعني بعيدا عن بعض المفاهيم التي كانت موجودة، ولذلك استطعت أن أقرأه بنفسي ويعني أستلخص بعض الأشياء
من هذه السيرة. طبعا تبين هذا، كتبت عنه في كتابي فقه المعرفة، كان صدر من مدة في دمشق وفي بيروت، وكتاب آخر اسمه إسلام ومسلمون وفقهاء، كان صدر في مدينة حلب سوريا، وأيضا في كتاب اسمه الارتقاء في درجات تلقي معاني القرآن، وهذا صدر في مدينة أربيل. بالنسبة لبعض الأعمال الأدبية أيضا كانت شخصية النبي حاضرة، مثلا في رواية دين التي صدرت في دمشق تحدثت فيها عن شخصية النبي صلى الله عليه وسلم في بعض الصفحات. لماذا؟ لأن بطلة الرواية ذكرى أظن كانت يعني امرأة متدينة جدا، وكانت دوما يعني تقرأ الأحاديث وتتأثر بها، طبعا التي تكون فيها يعني نزعات إنسانية قوية، فكانت تندهل وهي تقرأ، يعني ترتعش أنه أين هذا، يعني لو كان هذا الرجل موجودا الآن. لي أيضا مجموعة قصصية اسمها طريقة للحياة، هذه أيضا صدرت في دمشق عن اتحاد الكتاب العرب، فيها قصة اسمها هجري، هذه أيضا الشخصية تتحدث عن شخصية النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه هذا يعني البطل الهجري كان يعيش في المغترب في إحدى الدول الغربية، وتعرف هناك على فتاة اسمها بربارة، وصارت بينهم يعني علاقة محبة، وبالتالي أدت إلى الزواج، وكان دائما يحدثها عن النبي صلى الله عليه وسلم. إذا بعض الأعمال الأخرى أيضا كانت شخصية النبي حاضرة فيها، وبعض الأحاديث النبوية، وطبعا لدي مشروع التحليل الروائي للقرآن الكريم أيضا في يعني الكثير من الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. ولعل هناك أيضا من مدة صدرت مطوية أصدرتها جامعة الملك سعود في الرياض، كانت بعنوان فضيلة العفو في السيرة النبوية. بالطبع كل هذه الأعمال يعني كانت تتناول النبي صلى الله عليه وسلم من الزاوية الإنسانية. طبعا هو يعني أنا أعتقد أنه كل ما فيه يعني كان هو قيم ومبادئ وأخلاق، يعني هذا ما أعرفه في سيرته. يعني حتى القرآن الذي يعني أنزل عليه كله قيم ومبادئ، ولا تسرق ولا تزني ولا تقتل ولا يعني قليل ربما في تشاريع أيضا هي تدخل ضمن القيم والمبادئ ويعني الأخلاق الإنسانية. إذا كنت أقف مع أكثر المواقف إنسانية في هذه السيرة.